من ربك؟ ما دينك؟ من نبيك؟ قال ربي الله وديني الإسلام ونبي محمد صلى الله عليه وسلم. قال افتحوا له دريشة في الجنة. عامة بس خليك لسانك أنت يوم القيامة. قال لا يا رب ودوني الحين. قال لا اصبر شوي، صبر صبر بس. لا شافوه ثم يجيه نوم حلو، نوم العروسة، العروسة ذرت تصبح مصروعة تنام نوم ما في أحلى منه، بعد تعب وبعد ذوق الحلو شهر عسل ومدري نوم. يوم تقوم للجنة مفتوحة باب. شو الأرزاق هاي؟ هلا الله خالق الأصباح خالق الأرواح، وشاف الصدور منجي من الظلمات للنور. سبحانه. الحي اللي ما يبور له الحمد. لا يا وجودي ليت ابويه بعد ما مات، علشان لا ضاقت علي يتجه صوب وجودي على روحي وغبني على ما فات، كسير الجناح وفرحة العمر مسلوبة، ورب السماء والأرض ومنزل الآيات شديد العقاب لمن ظلم قابل التوبة، لمليت من وقتي ومن كثرة آلاهات ومن كثرة هموما على القلب مصبوبة. الحين يوم أبوك إذا خاصمك رفعت خشمك عليه، أرب ما أنت بشاك في عمرك إنك أعز منه. بعض الرجال إذا خاصمه أبوه زم عمره على أبوه ولا عاد يحاكيه إلا من راس خشمه. إيش يعني؟ يعني تبي تهينه، تبي تذله، تبي هو اللي يستسمح منك، بدل ما تفرك خشم اللي يحاول يقلل من قدر أبوك تصير أنت اللي تبي إهانته. كم واحد من رصاص القوم متنبه ولا صابه إلا الرصاص اللي من حزامه. إنك عدة أبوك يا مال الغنيمة. إذا خاصمك أبوك ولا مد يده عليك غب ساعة ساعتين لين يهدى ويروق. معود عليه ولا تبطي، عود عليه، حب عيونه، حب خدوده، حب ايده، استسمح منه، خذ بخاطره، حتى لو هو الغلطان يغلط بكيفه ولا هو بضارك، ما في سلامة غرامة. لا يغرك خطاب الحداثة الجديد هذا، الآباء يعنفون أبنائهم والكلام الفاضي. خلك رجال، ليه ضربك أبوك ولا خاصمك؟ ما هو بناقص منك ضلع، الركاب تاكل الشوك ولا هو بغدي زلب في جنوبها. وابوك ليه ضربك ولا خاصمك إن يبي لك الخير، يبيك تغدي على الهقوة اللي هو هقاها فيك، فتعود تزم عمرك عليه. كنت أود أن أضيئه لكنه هلا الله خالق الأصباح خالق الأرواح، وشاف الصدور منجي من الظلمات للنور. سبحانه. الحي اللي ما يبور له الحمد على قدر. خليها في ذمتك لين انت واجه عند ربنا يعلم اسرار الخليقه، مضى فكري على كثر اللجاجه لم تكفو المادة. فقدك يا ابوي والله والله العظيم ما تناسى غيبتك، لو يجي وضعي مريب. إيه ابويا وين وصفته؟